السلام عليكم. الشرخ الشرجي وهو تمزق في الأنسجة المحيطة بفتحة الشرج. هكلمك إن شاء الله النهاردة عن إيه الأسباب وإيه الأعراض وإيه سيناريوهات العلاج المحتملة، إضافة إن أنا عاوزك برضو قبل ما تبدأ الحلقة تفرق ما بين الشرخ الشرجي والبواسير والناسور. الثلاث حاجات دول هعرفك عليهم بعد الانترو عشان تعرف أنهي نوع من الثلاثة. معاك دكتور أحمد هشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو أنت أول مرة تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها بإذن الله على مدار الموسم. بالاضافه ان في قناه لتحليل المباريات هسيبها لك في الاي هنا او هنا وتحت في صندوق الوصف، تقدر تتابعني هناك. شوف الانترو وتعالى بقى نتكلم عن كل حاجه تخص الانال فيشر او الشرخ الشرجي. بداية لازم تعرف ان الشرخ الشرجي حاجة هكلمك عليه كده. النوع الثاني البواسير، وده نزول او جزء من جوه الجسم هو اللي بيخرج، هنبقى نعمل عنه حلقه. الناسور بيكون فيه ابسس او خراج اتفضى كذا مره لحد ما عمل تراكت او خط ما بين الابسس او الخراج ده وفتحه الشرج، عمل لي خط ما بين الاثنين، ده الناسور. هبقى اكلمك كده في حلقات منفصله عن كل حاجه من الاثنين، ولكن خلينا الاول او في الحلقه دي نركز على الانال فيشر او الشرخ الشرجي. بالنسبه للاعراض بيكون فيه الم، واحيانا بيكون شديد جدا بيزيد مع حركه الامعاء، اضافه الى وجود دم احمر فاتح ممكن تشوفه عند البراز او محاط بالبراز، او ممكن تلاقيه اصلا بيجي الدم ده لوحده مش مع البراز ولكن مع مجرد حركه الامعاء، اضافه انك بتلاقي تشقق او قطع في الجلد حول فتحه الشرج. طبعا وجود كل حاجه من الحاجات اللي انا قلتها لك دي بتستوجب انك تروح للدكتور طبعا لمعرفه ايه نوع المشكله اللي عندك من الثلاث حاجات اللي انا قلتهم لك في الاول، ومن الاعراض اللي انا قلتها لك دي بتتوجه طبعا عشان تعرف عندك ايه. دي هي الاعراض. ايه هي الاسباب؟ اولا خروج براز كتير اكتر من اللازم او صلب نتيجه الامساك او نتيجه انك ما بتاكلش اكل فيه الياف، فالبراز نازل سميك وصلب وفي صعوبه في نزوله، فنتيجه النزول بشكل زياده حصل لا قدر الله قطع او شق في فتحه الشرج. او الاسهال المزمن او الولاده، ناس كتير بعد الولاده بتشتكي من الموضوع ده. او لا قدر الله طبعا الجماع الشرجي، وده كفر كده لقول سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: من اتى امراه في دبرها فقد كفر بما انزل على محمد. كده ده كفر، ولكن في بعض الناس للاسف عقيدتهم فيها الجزء ده. فلو ده بيحصل من مسبباته او من مسببات الشرخ الشرجي هو الجماع بالشكل ده. دي هي الاسباب. ايه هي بقى الريسك فاكتور او الحاجات اللي انا اخد بالي منها؟ مش اسباب ولكن وجودها بيزود لي من احتماليه الاصابه. الامساك والولاده والعمر، فبتحصل عند البالغين اكتر. طب انت قلت الامساك والولاده في الاسباب، ليه بتقولها دلوقتي؟ انا اقصد ان وجود الامساك من الاساس وارد انه يوصلني للموضوع ده. الولاده، فالست اللي هتولد لازم تاخد بالها ان احيانا الحزق بشكل قوي شويه او بشكل مستمر ممكن يسبب لي المشكله دي. دي هي عوامل الخطر. ايه هي المضاعفات؟ اولا عدم الشفاء، فهي مفترض بتتم الشفاء او بتلتئم لمده 8 اسابيع. لو ما التئمتش لمده 8 اسابيع الموضوع بيبقى مزمن وبيسبب مشاكل تانية. اضافه الى التكرار، الريكرنسي، انها ممكن تتكرر مره واثنين وثلاثه، فانت لو ما عالجتهاش ممكن تخف شويه وترجع تتكرر تاني. اضافه انها ممكن توصل لعضلات الحوض او البلفيك فلور، العضلات المحيطه بفتحه الشرج، بدات تصيبها معاها وبدا يحصل فيها قطع، فبتبدا تشتكي من الموضوع ده بزياده. طيب ايه العلاج؟ العلاج اولا بيتم عن طريق ان احنا بنعالج سبب المشكله من الاساس. لازم الاول انا عندي مشكله، احنا قلنا بتلتئم في مده 8 اسابيع. في فتره الالتئام دوري انا كشخص مصاب ان انا احافظ ان ما يحصلش اجهاد او حزق او اي حاجه تسبب لي ان الالتئام يبقى بطيء شويه، او ان انا ازود المشكله عن طريق ان انا بخلي البراز لين. ازاي؟ اولا بتجنب الامساك، فباكل اكل فيه الياف كتير جدا. الاكل اللي فيه الياف هقوله لك كمان شويه، دي نقطه. تاني حاجه انك بتاخد ملينات، الملين عشان يساعد على حركه الامعاء وتكون سهله. اضافه انك بتقعد في ميه دافيه من 5 ل 10 دقائق بعد الحمام. ضروري قوي انك بتقعد في ميه دافيه بمطهر بالموضوع ده. واهم نقطه انك ما بتحزقش، لازم ما توصلش انك تحزق وتعمل مشكله. وطبعا كل ده بيكون مع الادويه اللي الدكتور بيوصفها لك، سواء كريم موضعي بيتحط او مجرد ادويه. طيب حلو، ايه بقى الاكل اللي فيه الياف وهيفرق معايا جدا؟
البقوليات زي الفاصوليا والفول والعدس، والمكسرات والبذور والتوت والكمثرى والموز والافوكادو والحبوب الكامله زي القمح. كل الحاجات دي مهمه، هتفرق معاك جدا انها تحسن حركه الامعاء وما تسببلكش انك تحزق، وبالتالي تعدي فتره الالتئام او فتره ال8 اسابيع بسلام لحد ما توصل للالتئام الكامل باذن الله تعالى. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي خاصه التغذيه العلاجيه. ما تنساش تتابعني على الانستجرام، وفي قناه ثانيه قلت لك للكوره تقدر تتابعني هناك. بس كده، سلام عليكم.